السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا يا إبراهيم. النهاردة إن شاء الله الجزء الثالث والأخير في البريسلت دي. هنعمل فيديو أنيميشن بيوضح حركة المفصل. الجزئين اللي فاتوا اتعلمنا فيهم إزاي نعمل اللوك والمفصل. لو ما شفتهمش هتلاقي اللينكات موجودة في الديسكريبشن. أول حاجة محتاجين نتأكد إن الجزء اللي تحت في لاير مختلفة، مش مجرد لون جوه اللاير. فهعمل change layer ممكن من هنا على طول. زي ما انتوا شايفين طفيت اللاير اختفت. هندخل على كيشوت فايل امبورت وده دي. شيل علامة الصح من هنا علشان لما اخليهم الاتنين ماتيريال دهب ما يعملش الاتنين على انهم لاير واحد. تمام، نحط بقى الماتيريال دي من هنا ميتال صار جولد مثلا. زي ما اتفقنا نشد ونسيب. هنيجي للستون بالمنظر ده. بعدين الانفايرومنت لا، خلي الخلفية بيضة. هنزود البرايتنس شوية. من هنا انا بزود الاضاءة بتاعة الشكل نفسه. اما من ال HDR فانا بنور البيئة المحيطة نفسها. هنعمل بلور علشان تفاصيل الانفايرومنت ما تبقاش واضحة قوي. قلل برايتنس شوية. نعلي الكونتراست. هنيجي هنا نختار الكاميرا، نختار الوضع اللي هنشتغل عليه. زي ما انتوا شايفين البريسلت في الوضع الفرونت كانت من هنا مظلمة قوي. وهعمل روتيشن. هنيجي من هنا، هي دي اللاير بتاعت الجزء اللي تحت. نعمل السلكت، كليك يمين نختار انيميشن، بعدين روتيشن. زي ما انتوا شايفين هي بيلف حوالين نفسه. انا مش عايزاه يلف بالمنظر ده. هيجي من هنا على بروبرتيز. لو خدت مثلا وضع واي، عارفين هو ليه بيعمل كده؟ لان انا محددلوش نقطة الارتكاز اللي يلف على اساسها. هاجي من هنا اختار الجزء اللي انا عايزاه يلف حواليه. تمام، بس انا مش عايزاها تطلع قوي كده، فهقلل الزاوية شوية 60 مثلا. شوف كده طب كده كويس، بس ممكن نقللها شوية. البريسلت مش محتاجين نفتحها كل الفتحة دي. خليها 45 بالمنظر ده. طب هي كده بتقفل كده بتفتح. لو عايزاها ترجع تاني بعد الفتح هعمل ميرور كده. هنلاقي البريسلت بتاعتي بتفتح وبعدين بتقفل. شفتوا بسيطة ازاي؟ من هنا طبعا ممكن اغير المدة بتاعتي، عايزاها اقل عايزاها تزيد. ممكن اغير الرقم او اشد على طول. من هنا بكبر وبصغر التايم لاين بتاعي واحدد المساحة اللي انا عايزاها. هنسيب بس وضع الكاميرا بتاعتي عشان هي عمالة تقرب وتبعد. في حاجة بقى مش عارفة لاحظتوها ولا لأ، في خط اسود صغير كده. هيجي في الانفايرومنت من تحت، من السيتنج جراوند نشيل الجراوند شادو. في الخط الاسود اختفى. طيب عايزينها تلف نشوف شكلها. طيب ممكن نعمل ايه؟ هنيجي من هنا نختار انيميشن ويزارد. شوف الوضعية اللي تعجبني. هختار روتيشن، بحدد له الشكل اللي عايزه يتحرك. بختار البريسلت بتاعتي. بعد كده الدوران بتاعي عايزاه بكام درجة. هو هنا ظبطولي 90. تمام 90 كويس.
نيجي هنا ممكن نعمل روتيشن تاني، خليها تلف حوالين نفسها. نختار ده مثلا، نفس الحكاية المدة لو عايز اقللها. البريسلت بتاعتي هتفتح وتقفل وتنزل وتلف حوالين نفسها. الخطوط الخضرا دي بتعبر عن الحركة بتاعتي، فلو دوست دبل كليك على اي واحد منهم هيجيب لي البروبرتيز بتاع الحركة دي. ممكن اغير في المدة، ممكن ازود فيها، ممكن اغير في الاتجاه بتاعي. وهنعمل ميرور علشان تلف لفة ترجع تلف لفة. بس كده كده نكون خلصنا السيتنج بتاعة الفيديو بتاعي. هنيجي من هنا نختار ريندر انيميشن، نختار المساحة بتاعتي، هنختار الريزوليوشن اللي انا عايزاه، بعدين نسميها ونختار MP4 لانه بيشتغل على اي برنامج تاني. وهنيجي من الاوبشن ونختار يوز ريل تايم علشان يبقى الريندر عندي اسرع. هو ممكن ريزوليوشن يبقى اقل شوية بس هيبقى اسرع من ان هو يبقى ريندر عادي. زي ما انتوا شايفين انا هرندر 242 فريم. وبكده نكون خلصنا الفيديو بتاعنا. ما تنساش تعمل لايك وشير علشان غيرك يستفيد، ولو عندك اي استفسار ممكن تسيبه في التعليقات وان شاء الله هرد عليك في اسرع وقت ممكن. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.